السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم يا أصدقاء. أتمنى تكونوا بأفضل حال. في فيديو سابق اتعرفنا على كانفا وإيش هو بالضبط، وعرفنا إيش نقدر نصمم فيه ومين الأشخاص اللي يستفيدوا منه والمهارات المتطلبة للعمل عليه والأسعار، وجاوبنا عن عدد من التساؤلات مثل هل يغنينا عن تعلم باقي برامج التصميم، وتكلمنا عن كل المميزات باستفاضة، وتعرفنا على البرنامج بشكل عام وكيف نقدر نشتغل فيه. لو ما شفت الفيديو السابق الآن ظاهر لك على الشاشة، وبترك لك اللينك في وصف الفيديو لو تحب تشوفه بعد هذا الفيديو. أما في الفيديو هذا بشارك معاك 6 مميزات جديدة أضافوها. واحدة من هذه الفيتشر مخصصة للتطبيق في الجوال، و6 tips وتريكس أو هاكس اللي ممكن تكون لسه ما تعرف عنها. خلونا ننتقل للكانفا ونبدأ في ال6 new features. أول ميزة بشاركها معاكم اليوم لها علاقة بالموكب. انت لو استخدمت كانفا قبل كذا أو سمعت عنه تعرف انه أصلا موجود مجموعة من الاختيارات للموكبس، وتقدر تسوي موكبس بطريقة جدا سهلة. بوريكم الطرق اللي أصلا كانت موجودة، بعدها بنستعرض الطريقة الجديدة. لو رحنا للتمبلت وبعدها مثلا جينا كتبنا هنا موكب، بيطلع لنا مجموعة من الاختيارات. في شيء بس حاطين لابتوب، في شيء جوالات، في شيء ايباد وجوال، وفي مجموعة من التمبلت. لو جينا مثلا واخترنا على هذا، بعدها نقدر نغير الألوان والصور والتكست. فمثلا لو رحنا للصور وعندنا مثلا interior design course، فمثلا نسحب الصور اللي نبغاها هنا، أو مثلا هذه هنا. بعدين نضغط على الصور ونسحبها للمكان المناسب ونكمل editing عادي. أو ممكن في اختيار ثاني للتمبلت، إنه نقدر نروح إحنا من الاليمنت وبعدها ننزل على frames ونقول see all. بعدها عندنا هنا PC، وفي لابتوب، جوال، ايباد، أو تختار أي من هذه الفريمز. بعدها تبدأ ترتبهم وتسوي لهم سكيل. نضغط عليه نقول له bring to front. يعني ترتبها بأي طريقة. بعدها تروح الأبلود تحط الصور، يعني مثلا هنا اليوتيوب، عندك مثلا تيك توك، انستغرام، تويتر. يعني تبدأ تحط الصور وتشتغل بكل سهولة. بعدها تقدر تحط تكست، باك جراوند وغيرها. بس الميزة اللي أضافوها للتمبلت إنك لو جينا نزلنا مثلا عندنا هذا الكتاب ونبغى نحطه في موكب شكله لطيف، فنروح نضغط على Effects، راح يكون عندنا هذه الميزة الجديدة اسمها Smart موكب. لو ضغطت على See All، في هنا مجموعة من الاختيارات، في سمارت فون ولابتوب وكاردز وفريم وتيشيرت. فمثلا احنا بما انه عندنا هذا الكتاب فنبغى نروح للسكشن حق البوكس. لو نزلت من هنا في مجموعة من الاختيارات، يعني ممكن نضغط على هذا فبيكون الكتاب محطوط لنا هنا. فيعني سهل الاستخدام. أو تقدر تحط بوستر، أو تقدر تحط مثلا your CV، يعني أي شيء تبغى تحطه هنا، يعني مو شرط كتاب. أو مثلا لو عندك لوجو وتبغى تحطه بثيم معين، تضغط على Effect، بعدها نروح نفس ما سوينا المرة الأولى See All. بعدها اختار تبغى تحطه على جوال، ممكن نضغط على هذا الاختيار، فبيكون شكل الجوال أو الصورة هذه PNG على الجوال. أو مثلا تيشيرت، نروح مثلا See All. إذا عندك بزنس تطبع على تيشيرت أو تطبع على أكواب، وتختار من هذه الأمثلة. مثلا نضغط على هذا فبيكون الديزاين محطوط هنا. فهذه الميزة بتساعدك إنك تعرض شغلك بطريقة جدا جميلة ومميزة. ثاني فيتشر مخصصة للبرزنتيشن أو العروض التقديمية. لو جينا دخلنا على برزنتيشن تمبلت واخترنا مثلا هذا البرزنتيشن وضغطنا apply all 15 pages، فحط لنا كل الصفحات هنا. بعدها عدلنا عليه، اشتغلنا عليه وحبينا نسوي ريكورد، تروح تضغط على هذه 3 dots
بعدها بيكون عندك هذا الاختيار present and record. لو ضغطت عليه وبعدين قلت go to record studio، أول شيء بيطلب منك السماح إنه كانفا توصل للمايك وتوصل للكاميرا. بعد كذا قل له start recording. طبعا هنا تختار الكاميرا وتختار المايك. لو ضغطت على start recording بيبدأ يسجل البرزنتيشن، وهنا بتظهر صورتك فتبدأ تشرح. هنا تظهر صورتك أو تظهر مثلا صورة يدك وأنت ترسم أو تكتب أو تعطي مثلا كورس كاليغرافي أو أي شيء ثاني، وتشرح وتبدل بين السلايدز. بعدها بس تتخلص تقدر تسوي بوز أو تقدر تسوي end recording. لو ضغطنا على end recording بياخذ وقت بس يسوي upload. أول ما ينتهي بيعطينا لينك. هذا اللينك أصلا كان من أول كانفا تساعدك عشان تاخذ هذا اللينك تحطه في الويب سايت أو تنزله أو تسوي له شير مع الناس اللي تبغى تشارك معاهم هذا اللينك. لكن الميزة الجديدة اللي انضافت إنك صرت تقدر تسوي داونلود لهذا الفيديو. هذه الميزة بتفيدك لو أنت عندك قناة في اليوتيوب أو تشتغل مع تيم وتحتاج تقدم بعض الشروحات أو عندك كورسات أونلاين. فحلو إنه صار عندك الإمكانية مو بس يكون عندك رابط أو لينك، لا إنك تقدر تنزل البرزنتيشن ويكون عندك كفيديو. أما الميزة الثالثة إنه لو نزلت أي ملف PDF وفي إيميل بيكون كليكابل، بغض النظر عن التمبلت أو الدوكيمنت تايب اللي اشتغلت فيه. يعني سواء كنت اخترت انستغرام أو كارد أو بوستر، أول ما تضغط على الإيميل بيفتح في الإيميل مباشرة، وهذا شيء بيضمن سهولة التواصل. يعني لو عندك مثلا هذا الكورس وتبغى تعلن عنه وجيت رحت للتكست أو حطيت الإيميل مثلا paste، نصغر التكست، بعدها تسحب الإيميل تحت وتبغى الناس تتواصل معك على هذا الإيميل، فمثلا تروح وتختار من التكست، أما تختار واحدة من هذا التكست أو تجي وتكتب بس هنا مثلا contact us at. وتسحبها على تحت، وممكن نحدد على الاثنين ونغير الفونت لنفس فونت الدوكيومنت. بعدها ممكن تروح للإليمنت أو تختار كليك هير أو آرو. نختار مثلا هذا الآيكون، نصغر ونسحبه جنب الإيميل بس بحيث إنه تكون يعني حطيت الناس دايركشن إنه فين تشوف. ممكن نسوي له فليب علشان يكون على نفس الاتجاه. بعدها لو رحنا وسيفنا هذا PDF، نضغط من داونلود. أهم شيء إن الفورمات يكون PDF وتضغط على داونلود. أول ما يخلص التحميل تفتح على PDF. لو جيت وضغطت على هذا الإيميل بيفتح في الإيميل مباشرة، نضغط عليه بيفتح مباشرة، بيكون التو على طول جاهز في الإيميل، بس إنه يكتب لك الشخص الإيميل. بهذا بيضمن سهولة التواصل وسرعة التواصل معك. أما الميزة الرابعة إنه صرنا نقدر نسمي الصفحات، كل صفحة على حدة. بينفعنا لو كان عندنا ملتي بيج دوكيمنت أو مستند متعدد الصفحات زي هذا. لو جينا وضغطنا على داونلود واخترنا إن الفورمات PNG أو JPG واخترنا إنه all pages حطينا عندها صح، فبينزل لي كل الصفحات. أول ما نضغط على داونلود بس نستنى ينتهي التحميل، نفتح الملف بيكون مسمي لي بالضبط الصور بنفس الأسماء اللي موجودة في الويب سايت. لكن ممكن نغير الحين الأسماء. يعني ممكن لو جينا على هنا وسمينا هذه مثلا intro ونزلنا هنا مثلا حطينا هذه step 1، أو نقدر ناخذ نفس التايتل نسوي له copy ونحطه هنا paste هنا. ومثلا هذه step 2 نفس الشيء أخذناها.
يعني سمينا كل الصفحات. الحين لو رحنا وضغطنا على داونلود احنا خلاص كذا سمينا كل صفحة باسمها. سوينا داونلود ونفس الشيء اخترنا BNG واخترنا كل الصفحات. حتى هنا بيكون باين لنا انه احنا غيرنا الاسماء. بس نسوي داونلود. اول ما ينتهي التحميل نضغط على الملف، بيكون بالضبط الاسماء بنفس الأسماء اللي موجودة في الويب سايت، ويكون سهل علينا إنه نرتب الشغل. يعني ما هي هذه ميزة للتصميم، لكن بتفيدنا إنه نشتغل بطريقة مرتبة أكثر. أما الميزة الخامسة إنهم أضافوا مجموعة من الإكستنشنز اللي تسهل عليك العمل. لو جيت هنا على أي دوكيمنت وضغطت على هذه 3 دوتس ونزلت على تحت، بتشوف هذه كل الابليكيشنز اللي ضافوها. أنا بصراحة ما أستخدمهم، لكن لو أنت كان عندك أكاونت فيهم ممكن تربطه مع حسابك بكانفا، فيكون بدل ما تحمل الملف وترجع تشاركه على البلاتفورم الثاني يكون أسهل وأسرع لك ويحفظ لك برضو مساحة الجهاز. أما الميزة الأخيرة أضافوها على تطبيق الجوال أو الآيباد. لو أنت بتستخدم أو بتصمم بكثرة في التطبيق، هذه الميزة جدا بتفيدك، لأنه أحيانا التحكم والحركة في الجوال بتكون صعبة. لو تبي تتحرك مثلا حركة يمين أو حركة يسار بسبب حركة الأصبع يكون التحكم صعب، فأضافوا هذه الميزة. خلونا نشوف كيف نسوي إديت لهذا الستوري بوست في الجوال. لو جينا نبغى نضيف مثلا element، نضغط على هذا البلس ايكون، بعدها نروح نضغط على element ومثلا نختارنا هذا السيرش بار، حبينا نصغره وجينا رفعناه على هنا. بعدها لو نبي نتحرك فيه نبغى نحطه بالضبط داخل هذا السيرش بار، بس بسبب الكويك جايد وحركة الأصبع شوية الحركة بتكون معانا صعبة. فلو جينا وصغرناه فنبغاه مثلا بهذا الحجم ونبغى نحركه بالضبط، نبغى نحطه داخل هذا السيرش بار. مثلا لو جينا وحددنا عليه، اختار من هنا على السهم، بعدها في هذا الأوبشن اللي حطوه جديد، بعدها عندك هذه الأسهم اللي تقدر تتحكم فيها، فبتتحرك حركة واحدة بس، يعني كل ضغطة بحركة. بياخذ وقت بس يعني بيسهل عليك التحكم، أو تحط الاليمنت بالمكان اللي انت تبغاه، أو تكست أو صورة. فمثلا احنا بنحطه جوا السيرش بار، فاستمر اضغط على هذا الأوبشن لما تحطه بالمكان الصح. تنزله شوية على تحت وبعدها مثلا تسحبه، كبرناه بالغلط، لا نسحبه على هنا، دقيقة نصغره، بعدها صغرناه، بعدها اسحبه بالمكان اللي تبغاه. وكذا تقدر تتحكم بأي element بالجوال بكل سهولة وتسوي لها بليس بالمكان المناسب. بعدها لو خلصت سوي لها سيف وشاركها مع أصدقائك. وكذا نكون خلصنا كل المميزات. خلونا ننتقل للتبس والتريكس. أول واحدة معنا لو نبغى نغير اللون، الشكل أو عنصر متكرر معنا في نفس الصفحة أو بكذا صفحة. يعني عندي بهذا الدوكيمنت مثلا هذا المربع متكرر عندي بكل الصفحات وأبغى أغير اللون، فبس نحدد عليه بأي واحدة من الصفحات وبعدها نضغط على الكلر. بعدها ما نختار من الديفولت كلر أو نروح من النيو كلر ونغير اللون. لو اللون أوكي، بعدها قبل لا تطلع بس اختار هذا الاختيار Change All، بعدها بيغير لي كل الصفحات بنفس اللون اللي احنا اخترناه مرة واحدة. أما الميزة الثانية اللي هي الكيرفي تكست، لو رحنا مثلا للتايتل واخترنا عليه واخترنا على الإفكت وبعدها قلنا كيرف، فنقدر نسوي له كيرف. ممكن نصغر الفونت شوي، ممكن نسوي له كيرف أما الفوق أو تحت، وممكن نسوي فيها أفكار ثانية. لو جينا مثلا none وبعدها أخذنا كوبي ونمسح من هنا الكلمة، نخلي بس الكلمة الأولى وبعدها هنا الكلمة الثانية. فبعدها نسوي هذه كيرف على فوق والثانية على تحت أو العكس. يعني هذه مثلا،
وهذه ممكن نسوي لها كيرف بالاتجاه المعاكس. فممكن يعني تسوي فيها أفكار وديزاينز شكلها حلو. أما ثالث تب معانا هي المسافات المتساوية أو الإيفن سبيسينج. لو رحنا وقلنا اخترنا نيو بيج، وبعدها مثلا من الصور أو element أو text اخترنا أي شكل من هذه الأشكال. يعني لو مثلا اخترنا هذا الشكل وكررنا كذا مرة سواء نفس الشكل أو أشكال مختلفة، بس نسوي له سكيل. بعدها حابين المسافات تكون متساوية بينهم، ممكن نحدد عليهم كلهم. بعدها نروح من البوزيشن ونختار هذا الاختيار، فصارت المسافات متساوية. وممكن بالطول، يعني لو كانوا كذا وحبينا المسافات تكون بينهم متساوية نحدد عليها كلها. بعدها نروح بوزيشن ونختار vertically، فصاروا كلهم المسافات بينهم متساوية بالvertical. أما الميزة الرابعة إنك تقدر تسوي كوبي للستايل. يعني لو جينا وحذفنا هذه الأشكال، بعدها جبنا كوبي من التايتل وحبينا نغير أو نجرب ستايلز مختلفة، فلو رحنا مثلا التكست وشفنا أي ستايل نبغى نسوي له كوبي. يعني لو مثلا اخترنا على هذا الستايل، بس ممكن نسوي له ungroup لأنها كلمتين تو ستايلز مختلفة بجروب. نسوي له سكيل. بعدها نختار على الكلمة الأولى نضغط على copy style، بعدها نروح للكلمة اللي هنا ونضغط عليها، فصارت نفس الستايل بالضبط. بعدها مثلا نروح للكلمة الثانية ونضغط copy style ونضغط على ثاني كلمة، فصارت سهل عندي إنه أغير الستايلز بسهولة وسرعة. أما خامس ستيب إنك تقدر تسوي كويك أبلود سواء للصورة أو أوديو أو فيديو. أنت لو تبغى تسوي أبلود تروح من عند أبلود وتختار من هنا image أو فيديو أو أوديو وتختار أبلود. بعدها تروح للديفايس وتختار الصورة اللي أنت تبغاها، بس ممكن تسوي لها دراج. يعني لو جينا لنفس الفولدر وسويت دراج للصورة هو already بيسوي لها أبلود هنا، فممكن تكون أسهل واختصار إنك بس تسوي دراج. وسادس ستيب إنك تقدر تستخدم الفيديوز بالإنستغرام ستوري. يعني لو مثلا رجعنا للكانفا وبعدها رحنا للإنستغرام ستوري ورحنا من التمبلت، بتشوف هذا الآيكون يعني هذا يكون فيديو، فممكن تختار تمبلت وتغيره وتستخدم الفيديوز. إما إنك تسوي أبلود الفيديو معين من عندك أو إنك تستخدم من الفيديوز اللي أصلا موجودة. يعني ممكن تختار هذا التمبلت وهنا شوف إنه في فيديو في هذه الآيكون، فهنا في فيديو ممكن تروح هنا الفيديوز وتغير أي فيديو أنت تبغى تستخدمه. مثلا اخترت هذا الفيديو تبغى تسوي له دراج هنا، وممكن بعدها تغير الصور تغير التكست وتسوي له داونلود وتستخدمه بكل سهولة. وهذه كانت آخر تب معانا لليوم. أتمنى يكون الفيديو عجبك واستفدت منه. لو تحب تشوف فيديوهات أكثر عن كانفا ومن فترة لفترة أسوي فيديو جديد أغطي فيه المميزات الجديدة أو تبس وتريكس، اكتب لي في التعليقات. لو أنت متابع لهذه اللحظة أحب أشكرك لأن وقتك يعني لي الكثير. لا تنسى اللايك والسبسكرايب. أترككم هنا في أمان الله.